انا شايف رواية يقول يا ابن رسول الله ليش يغيب المهدي؟ اكو رواية يقول له يأشر عليه يقول له خاف ينقتل الذبح. اكو رواية ثانية يقول له لكي لا تكون في عنقه بيعه لطاغوت زمانه. اكو رواية ثالثة يقول له رابعه. اكو رواية الامام يقول وجه الحكمة الان مو وقت نظهره، يجي وقته وتعرفون ليش يغيب. اكو رواية هالشكل. الان مو وقت نقول لكم هذا وجه حكمه غيبه الامام المهدي. الان الوقت ما مناسب. اكو شو رواية الوقت مو مناسب الامام يقول. وبعدين الامام يجي بيمن افعال الخضر، يقول شوف الخضر سوى عده افعال، موسى كان يسال ليش، يقول انتظر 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 انتظر، لا تسال انتظر، الى ان بعدين قال له ما دامك تريد الا تعرف 1 2 3 هذا فراق بيني. فالامام يقول لهم كان يأجل الجواب، كل شيء يكون يصير بوقته. وهذه فد مسألة كلش مهمة هم كنت تلتفتون.